ستركتور المخ يسمح عندي يبوظ النيفو ينس ماشي كان كاين حد خزر غيون افيك دو ريغار فيولون افيك دي انتربريتاسيون نيجاتيف اكسيتيرا ثاقيني ان كرو راه السكر غثاقرا ولا جارث ولا وين لازم هذا السيشم غيماني اي غير دير نسعى ثموسني دير نتوانجر وذي يغال ولا غنغ يسعى ثمغلي غرزاث اون كونسيدير يعني النفك ازال ومذان ما الا ذرقاز اني غتنطو فاس نفك ازال ومن بعد وذي لي القانون سنقن غكل القانون يحظى ليسباس يحظى امذان يحظى ازرفان ثاقي اشكاليه الكوريغي تغال انسيلوات اي غير دير توانجر ولا غنى انه غير تغاوسا وايض نمسلاي في العار الحشمه الحياء ثغاوسا ياكين الرمزيه لو سيمبوليزم يعني ثمطوث يلزم انت تتيلي نتاث سميت اللي تمزيان تيرارس تسليث تبوبيث تشبح لها يلزم انت تقيم تبوبيث تقيم تزيين تقيم تقوى تقيم سلحيه يعني اون اتريبي نتساكاس عطاس نتيخ لي وين عطاس فلاس يعني الملمي تقيم ثمطوث انت تساكن تصويران تواشولت اي غير اركاز ودي تسكاره تصويران تواشولت ثيك ولا الناف ذي ثيشت تواشولت ثمطوث ثلها ثقوذ في كناس ازال يلزمت تيلي نتاث تنقاف تواشولت ومن بعد قماس السوفاج يسس الشراب الزطله كذا واحد لا يقارب اللي هو يد العاري تواشولت ذكي لا غاوسا انورمال الملمي تقيم ثمطوث نتاث تيسيث ذا الماع نتاث تيسيث نتواشولت اي غير ماشي اركاز ماشي ذا قماس نغلي دو سنين سي با ايكيتابل سي با ايكيتابل هبا كيسينا يون دونك اذا كيني غادي مسنا يوغال نتي سوحاشن لا غاشي ذك فردان تي مثالي سنتا يوغال لنا يتجا ثلاوين توخر نتاع فرا لا فام كتقرر الاق ننات دو ميم او ديبار الا قد لا ميور ايماج في مانيس la meilleure image في مانيس اي غير باسكو نتاتي ليماج دو لا فامي اركاز نغ اقشيش اركاز ماشي سي لا فامي سي لا فامي مي ليكستيريور شغل il a une force la force naturelle شغل mais c'est pas évident il y a pas de problème شغل la femme ils interprètent les gens déjà هذا يقول بعضهم حوانا كاينين السنين فلان تيكا غتان فقار نخدم ذي تيل بلاص مو قرقتي دي لا بلاص النظام لا غالب وكين نزور ديكس ادنيني نيفو دانستركسيون لي جون نغليفا ذاتي ديوالين السنين اهات الا واش تيبون اردين مي ما قلت فيها ديون اني يون ستانيون يقول لا فام كنيا تي انتربريتي مال مي لوتر il va pas interpréter la situation هكا نيك ا مون افي اقشيش هذيك كتزطلان على دروغ غادي يسو نكرو لا داقشيش تيخدم لها الا قال غادي يخدم كنيا باسكو سينو اساسكا نتا ما يسعى ثمطوث دونك يلي سني مدنا ديال وسا حتى اللي يخدم في غاوسي وين نشو مضروم ولاش الحرمه فيه الطفن ولاش السيمبوليزم فيه الطفل يعني ذي ثازواره نرخص نفكاس نرخص شال الحو امك تخصد نو سي باردون يمينه الا قد نكون تيسيلاوين توجور ديافني لاق الحل ديال الدفاع ديال الحل تمطوط يا ربي فوالا ربي تمطوط يعني نكون نعاود نقلق مزروي انا نقلق مزروي للجزائر وكان تيلاوني كيف انت حركيين اسكو سنتي كاس انت يسمح لي ستوار من كوني ركازن لي ستو من كوني تصح نسعي ركازن من سعي حركيين كونوا سعي حركيين وتغمير فرنسا 132 سنه داك الجزائر صافي اثاد نبداو ثايدير ركازني ديوان العريس مور ديجا نتادر كازني ديوان العريض مور مي هي غارف نحس بالناره اي غارف نحس بالناره مي تمطو تتحس من الشغل ويكي تارن كديما ويكي تفي بليك تارن حاجه سامبوليكا كنت باش تطفني دياز تسول الحوايج طيره هضر نكلف السامبوليزم اللي بغانا تغموني منسن سمطوط صافي نكون تيفدني ما نغنبدا نكوريجي ليستوار تغاد القيمه غير تمطوطي ليستوار نصغر بلي فما سومر مي تشبح تخدم لاكير وتنسمق لك نساتو غير لا سوسيتي مرنو تقبل ناره مي تورا ابري اون سيكل تورا لون ريفيرونس الكوراج الحرمه النيف
صافي نكيك زمرنا دي في لا سوسيتي يمكن ما عندي غنكاني ونكزرغ بلي كاري صفاي ربي نكربي زرغ شو خدمه نكزرغ شو خدمه ولا شويه تخنق الغاشه خدمه شو سني هو دينين كيف دلني ماني ونكيف دل لا سوسيتي صرا جوغاره يتفدل لا سوسيتي دنيك دوايط كيما تيفدلن دو كاد يغراني تيفدلن نصرا جويري وكاد يغراني راه نفدل لا سوسيتي كونطاي غنرنا دفير ماشي تصمتوتي اوبليجي كانت في ستاتيون الحارمه وركن باسكو يدين سي كيف الكاز بينا يبدا كان يحسبوني موكرت وني خدمنايا ولا شركاز تنطو ديسكور يسدي وركاز يسدي تمطوط دو سياره كانت يلاوي ولاش الحاجه تحاسب فلاس مطوط يتحاسب على فلاس وركاز نا الحاجه تحاسب فلاس وركاز يتحاسب على فلاس مطوط صافي كاينو تيكاري سنين ذي مذانا يلزم هذا السن هذا الحون ازي غروازي ايدي صغر وديس ويتكمل ولا شنو يحقر صح مي اسحقر ني ولا شو سحقر ايغر اسحقر دي ثمورثنا يسعى يعني مام اوال لينغويستيكمون بارلون ديال انا المسلاي سيلس ما الا استمازيغ اني استعرب انني اسحقر الحقره يسعى ازل ذم قران ديجا اكذوذ النغ يمهر سوق سحقر يمهر مي ثم طوث نتثق غين تطريح ثم قران سوق سحقر نتثق تسحقر نقطاس ايغر اسحقر يرسافت مطوط نجم غندفكا اون اناليز بسيكولوجيك بويسك ارغاز يقود لوميلياسيون يقود العار يقود في غاوسي ويناياكي او بريالابل يعني ذي ثزواره يلزم هذه السرس هذه السرس فوس هذه السرس الغازي الشطر في مطوط باش تقود وستاويرا العارض العيب صافي تايتي غاوسي وين انه سحقر اسحقر ايغر يلافت مطوط بون نزوين كي دينا صح ولا غير يعني tout le temps يا لا ثم حقراني envers la femme مي لا يكريم خوان ذي قلا لا يكريم خوان ذي قلا نكو اش مثني ذو والي غاره ثورا مدفكر مدفكر عطاس كمل سعيده زرفت عندي لا يسعى الدياغنوستيكي نسي ايفان اما ديني الثامطوث elle occupe par exemple quel que soit son niveau elle occupe pas les postes supérieurs d'état elle est exclue لا ماشي ثاقي ثورا تحرش في اللام يمينه إنايد أيغر يلاو سحقر بوزات سوسيولوج أيغر أسحقر تمارس يعني يرسف تمطوط كي غامد لي ريفيرونس ارغاز يقود ليميلياسيون يقود العار يقود بدا شنو تقودن بوكو بلوس لا فام سي تقودن لي زارسيلمون تقودن تقودن بوكو بلوس سا غرسن ذنشتاقي تقودن لو كان زران بلي يا با سا زعما غاك دينا صالحنا 18 تروح لافريك دو سود دايشني سمحاه يدير التيني لو كان زران يا باسا ذا الجنونه قال لنا برا ذا الخويا نكني يا انا نكني enfin nous soit disant ils croient à leur force نغذيني سنن c'est tout ce qu'il y a دايني قال لنا قراين سن ونكوري ان homme une société qui sous-estime le statut de la femme la femme elle-même شغل تندي لا مارج اسيكس لي دروا ينس اسيكس لو سالير ينس عندها زرا كاين اسيكس كرا الشغل يعني لي براتيكي نس نغاتي اللي تخدمتي دي استخلاصي الخدمه نكوري يا لو نيفو دانستركسيون دو لا بيرسون نغاكنيك تربع سكسمي مشطوح ارمد اسمي مقر دونك il croit pas qu'il y a la reproduction sociale ايه la reproduction مي وي ربان ديماس ديماس باسكو خلاص ديماس هي ربان سي تمطوث اللي كونتران دو ريبرودوير لي رول سوسيال يعني نتشاف تمطوث نبغى سنف كثير اللي نبغى سنف كثير يزرفان من نتث نتثق مسلن إرجازن يسحقارن باسكو ماشي نتثق مسلن مي سوا سلالين بروغرام تفورسين انت كنا تخدم تمطوط ما تجوج بصح انت تربينا راوي سكا مي ماشي انت تخدم لا بوليتيك اكستيريور بوخامنا انتيريور شغل اللي تامبوزي فلاس وركاز اش تخدم ما كتربى راوي سامك ديجا قشيش ما يفغدي لها اسيني ممي مي يكون دي فاغوي لهي اسيني تصرفيه قماس
صافي ماشي انت تمطوط والسعيره لا ليبرتي تيجي تخدم تمطوط تفدي الستاتوس ما تقبلت جوجيك دابري ما تجوجت توغتي من ديبونت كواركازني شو فغاسي شو ستوغوسي واشو تبركازني ستعلي السلمادي وراوي شوف غانت واشو تبركازني ورا عادي دفيرنت تيلاون اي خدم انت شوف غانت نيتنتي تيدن زار انت دي غوبال انت كونتر لا سوسيتي باسكو تينو لا تبع نتاع لي تراديسيون لي تبع نتاع ما سينغي ميكتشيني كيف يقولوا تماك صافق لي خدمه كبيره من الكبائر. بون بصح من مسلاي في تغاوسي وينايا سي دي تكنيك دادابتاسيون كوم بسيكولوج نجم غاس نتفكر ازال وثنت في السراغ باللي انتيغراسيون ادابتاسيون ماشي انت تروح خامين باش تغالت ولا جارئ ذواس تروح باش تبنى ثخام باش تسعراج باش تسعر غاز وتطول البال الناس سكواس 15 لدتاوي رغاز قفوس الناس ايه هذه سي دي تكنيك دادابتاسيون ثاميغيست تزرقي يعني الانتيليجونس نتمطوث استمازيغ ثانيني ثاميغيست تزرقي نتمطوث جزائريث تجي تتحمل قلي اسحقر وتحمل الذل بصح السميره تطف تفر المتفاح ذا يذي حزمت تمسلي في لو كومبورتمون دو لا فام مثليا سكو 5 سنه تروح سخاميس باش تادابتي تيلي لادابتاسيون بون دابور لانتيغراسيون لادابتاسيون اي بي لانتراكسيون شغل التكيف التفاعل والاندماج داخل لا فامي باش اتريوسي لا فام داخل بخاميس التهرة تروح سخاميس تسف لي ديفيكولتي او ديبار على ما يروح لا سويت خاطر بوتيتر او ديبار دو 5 سن الو تسعى لا بوزيسيون ينس تم زوارو تنتثيد ليني داخل الوخام يسمح لو كومبورتمون ينس نتثيد ليكزامبل نتثي الدومين ان بتي بو المليوني لا فامين سن ومن بعد ما تروح سخاميس تروح سخاميس لا تكرات لوين ils essayent de reproduire la même image يتساعد كو خامس تيدعاود كو خامس مي بارفوا سي با لو كا ايغار باسكو يزمل الحال تف مقبل ثيلاوين نظن شغل فونكسيونيت اخامني انا عم تربيت عم تواليت لي طوندونس شغل تف لي ديفيكولتي امشات انتغري داخل عم تخدم لادابتاسيون لانتراكسيون وكذا لا فاميني ايغار باسكو خاطر دنوغال ثورا ميد نتمساي اركاز يحقر ثمطوط غيتاوقيت باش اتاكسيدا لي داروينس داخل النية داخل لا فامي ادنا في ثيلاوين تاوقنت ثيلاوين سي لي فام تروح تمطوط تقول 5 سنين او خميس وكذا ثنا لا بلوبار دي سيتوياسيون ثالوث ثمغارث ثلاثه ياكيا اي كرا لي فام اكوتي ايغار باسكو غورس نتنوث ما تروح اون اوتر فام سي لا ريجيون نظن ما كاين بويد ان باجاج سيانتيفيك اي كولتورال اي ميم ايدوكاتيف سي تاكي وقت تروح داخل في الدلاك سيستم بخاماكيا نو مينت بوندون 40 تايتيك التسنت انا باللي اعويق الولد استغرت مطو ماشي اذا كازي سحقاره صح خلاص يمينه ما نغلغل الخدمه دايدي الجزائر ني غادي قسمطينا ني غادي وهران نفغ برا ناف ثلاوين تزال تروحان تليبيس طوموبيل تشورن غادي تبان باللي لو موند دو طرافاي يعني الخدمه تاع ندي الجزائر وين الخلاف سدنان ميريالمو في سدنانك خدمن وعدين تشا 16% 16% الشوماج تيلاوين 18% كثورار 11% يركازن كتمدين 16% تيلاوين 8% يركازن اذا كتزرد باللي تنطوط ولا خدمه ولا شاطس تيلاوين لا يخدمن بارابور فاش تيلاوين يغران شحال تيلاوين قلاني تمتي تمتي في الحساب الغونسمونسمون كارو تيلاوين 49% يركازن 51% بصح شحال تيلاوين يخدمن يا ربي 10% نا 15% تيلاوين يكسع لي سالير سا عند انديبوندونت غرانت بصح تي كادي غران بلوس دو 40% بصح دات تيلاوين كي غرانا كان دات خدمنا لا ماجوريتي لا خدم نتاعها لا ماجوريتي تصفت اون انجينيور تصفت اون ليسونسيي بصح هي تجوجات يحبسوا ركازيس هي لا ماجوريتي هي تجوجات يحبسوا ركازيس هي توسكا ديزون اورال ولاش الخدمه بعد ولاش لي مويان ترونسبور وكوك دي ديفيكولتي كون سافونسيرات مطوطه زداد
Pardon, monsieur Zadoumi, je vais interpréter. Tu as donné les statistiques. En sociologie, on interpréter les statistiques. Gaston Bachelard, j'ai oublié, la statistique, elle montre tout, mais elle cache l'essentiel. Les statistiques, 18%. 18%, d'abord, nous avons شحال تلاوين يقلان ماشي باسكو 18% par rapport à النومبر ني دونك شطوح كان يقلان وخدم تالا اي غور وخدم نتالا يزما الحال داكيني ثلاوين كين يحفسن سي با باسكو هي سكن وركازيس ناغ وسينا مكا داوي لدرويس السنه مكا داويه يزما الحال يسال حاس وركازيس يزما الحال ديجا تخدم يزما الحال تخدم انت تيك حفس افيك سا بروبر فولونتي يتحبس خديم يزما حال تربي ميس راك تقار 100 كي دير 100 فادنو غالو كاين تصفي غير تصمتو كان يربي الميسي وركازي غير ميس المطوط واحد تمطوط يربي بيان سور تمطوط يربي يتعاونوا رياض ثورة ما نقل ديال لوروب يركازن لوروب امريكان بليتو اقلثن فغان دسكش من القانون هذه فيك ازال وركاز اقي من ذوك خام يتربى دراري كونين نسقع مر دراري نرباهن نعاون ثلاوين ماشي العيب لا قد ليت لي لوا انستيتيونيل شغل امكاديني ما كتربي تعرف كاع ودف درا كان كسكوسا داوي لا ماتيرنيتي 3 موا يلاق جوستومون ثورا يلاق ثلاوين اسمغرن تي لا ماتيرنيتي لا قنسع اسكوس لا ماتيرنيتي نخدم مع لا سويد ما تقول لي كوبل ادسعون دريا يونسين ماكسيموم غرسن طاقه ثقينيا اي غير باسكو ما دار فوت ولا دار كازا يحبس سي الخدمه ماشي سوا ثمطوط كان سي فغي نكوني داكي غارنا وليا سجا انك دينا صح سي فغي ثمطوط تربيه ركز لي فورماليتي دي ليكستيريور يسعى لا فينيس يسعى لي زوم اكسكوزي موا ماشي باسكو بون يعني جانتيميد لا ناتور نسن وسعنا لا فينيس دو لا فام نغ لا باسيونس ديجا ذكير هذه ان اونفون دخل تخام ثندري لي وركز لكن كادي سوق ادي دم فاسوم سي ديبلاص عشان تربى داك لا مرات تربى داك صدان دايلا غتسكر الصوصمه باردون تربى نكا بصح تربى نكا مي دخل المونتاج المخنس اللي كتخممن ثمطوط elle peut faire deux choses à la fois ثمطوط elle est patiente elle est plus patiente ارجو ثمطوط قرص نورش سوسن باباثوني التصوير ثمطوط نقرا يماثون في التص لا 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 justement même la nature نسن اللغه الغرتغاوسيوين لا بروموسيون سوسيال دو لا فام يعني ديرها النوالا الوزاره لي ديبيتي ينقافن السفراء ديال لارمي لانت ثلاوين مي نوالا باللي ثمطوث اي غير نتث اسكو ثقومه حرم ناس باش تكشم انورار امقرارا وتغالى كنت تسعى بلا ما نثلاي الكوطه قضيه الكوطه نو تثلاغ في الجداره والاستحقاق يعني ثمطوث التلي تسعى ذق اللاغيس وتسرس ايمانيس وتلي لا سوسيتي يعني اجملي تتسريت التاس خاطرش تسعى ثموسني الملمية نقيم الثورة يعني لا فام ني با ريبريزونتي في الشتان تغاوسي وين هاكي باسكو دائما زعما تمطوط ما ستاكن لي بوستا كي شغل سي اون بروموسيون دو لا فام مثلا في كناس كوطا لي بارتي بوليتيك 30% حتى كي لا كوطا 30% هاد بارتي اللي كتبغي لا ليبرتي تزكر داك شحال لي كونديدا تيلاوين يركازن كون هذا بحال 100% تيلاوين تصعد تيلاوين شغل خدم لي كومبيتونس نويالين في اي غير لي مينيستر نتسكن لي مينيستر سوفرانتي غير نتساوي نتا تيلاوين غير نخدم راه تمطوط مينيستر فينانس مينيستر دو لا جوستيس مينيستر دو باياكي عندها مجلس دستوري غير واش ديك ستيلاوي غير واش لي فام كومبيتونت الجزائر لا انت دي فام كومبيتونت كثر يركزني غير ركزنا كاين انا كاي اللي تغاوسي ونا كوسكو سون كومبيتون وكانوا كومبيتون سي نتا لي ديفيكولتي كاين ساعه كايكو الجزائر تيلينا لا وغورنا كو كاين كاين صافي كالغوري تمطوط مازالو سنفكار الحق الناس باسكو تنجياره تخدم شو تبغى توجور نتساكا الشغل عيني من فكاكا سي ان افونتاج كنت مسلاين تين الدوله تحمل تيلاوي ناس تساكلي الخدمه ني تنسكو كتفندوني شغل عيني سيوا كتمطوط شغل اركاز ويستعرف ريس بغا سين بديت وناد المزيان نخدم ديال ماشي تيميتي ميريت انا تعويض بون فاتحه مي خدم غلا سانتاز اش وثنا يامينا ماشي وتفهم دارا نخدم غلا سانتاز باش اش مسكيش ما غادي ثلاث ثوايض on déduit
على حسب يمينه باللي ثمطوث ديما ثقيم تراجع السفكن وثربات الادوار المسنده يعني اسنيني ثاقي نم ثاقي ماشي نم on lui attribue des rôles elle n'essaye pas d'acquérir يعني نتسث ثقومه اتيق اقلن فلاس باش التسعى التاوي التحوز ذاكي ليدوكاسيون تمطوف جيت اونتر السفكن نيغ التاوي ما تغاوسه ما تنجم ذاوي تاوي ثلاث رجاش توشن شادنيني ماذا قال ثمطوث تروح داوي بيان سور ثقومه ثقوذ ماشي وتجينيرا شوازيسي خير ياون باردون دونك اذا كينيا اتقرض ثمطوث كيلك سوا سا كومبيتونس ايا ودبارا نغوس جينيرا داوي ايا كمون افي لي جون كي امبيش لا فام العباد نغير جزن قومان يتاوق قومان ديفينيتيفمون واستكنا ثمطوط باغ اكزومبل ذاكي غارنا هاتي لي بريزيدونت بروميي مينيستر اي تو نكوري ذاكي انو غال توجور وين دننا امشي تواربان نغ لا سيونس نتبراتيكي كان كاوبيراتوارمون خلي راه المخ وبضل على ريزون باسكو الحاجه ما يلي الذي المخ كي امر شغل ما يدي فيك لاغدر المخ لا فيزيونومينيك اتخدم الحاجه اتخدم ثمطوط زمرتي لي بروميي مينيستر اتي لي بروميي مينيستر اتي لي بريزيدونت بريزيدونت انت مشى فارت مورا النظام نورمال مي واش هو يلاق لا فام اتخدم لا ميتي نينس اكنيا شغل الا قتي لي كومبيتونت الا اكني تقارن القانون المهنه مما ولا غيمانيو ميم سي سي C'est-à-dire le grade زمر غادي لير مينيستر زمر غادي لير بريزيدونت لا ريبوبليك مي لو ميتيي ني جو بو با لو براتيكي سمحيه خاص سعر لا كومبيتونس ني ادو اخرى مي ادو اخرى بور مي بروبر كوز مي ادو اخرى غير باسكو سعر لي كوزينو سمحي ثاكي ثبان في مورا وايض ساعات بريمير ساعات بريزيدون اي غير باسكو لا الكاهنه زيك البريزيدون الكاهنه زيك لا بريزيدون بيان سور فاطمه نسومر هلا بريزيدون مسيو زردومي انكيك دينير دا غينيا باسكو نكونيا نيفولوي ليفولوسيون باغ اكزومبل ديت مورثنا نيفولوي ا بو بري شغل لا فورم نيفولوي راسي داخل كونفينابلمون باغ اكزومبل سيتير ليكزومبل لا فام كي ترافاي تخدم لادمينستراسيون الا قتلحق 8h30 et elle sort à 4h30 5h elle a un nourrisson miss مشطوح لو كان les institutions elles sont présentes dès la naissance l'enfant il a une prise en charge totale يسعى وناس نميس تسعى وناتي تبعاني تو لا فام زرت بلي elle va occuper les postes اش يسحر حير انت لاوين يسحر حير انت بوكو بليس اراونست ارغاز يسدبروي باغ اكزومبل خاصو دور حات مطوط بون تسرسل الماكله بيسك لا كوتيم تقرد كاكيا نغاستي دي سرس انت il peut se servir mais un enfant il a قد يتعاس لو كان يدنسا on a étudié la société na si la cellule ثمشطح لما نسيلي لي انستيتيوشن d'accompagnement عطاك صحه les institutions d'accompagnement d'ailleurs les pays qui ont leur part كليا même l'américain et tout les pays qui sont avancés au propre sens du terme même si ceux ils sont pas avancés il y a la présence et les institutions ils s'attachent en charge les mineurs اي parce que nous هنا في كذا لو كانت la présence تيجي نغ le travail ولا نوفا ثمريق باللي عقلنا غنلحوا بلا التاويل بلا الحرج نلحوا بلا التاويل بلا الحرج انه مينارا استغاوسي وين انقرا وداك الشيء من ترى اقرو يقي من تجار ايلس ذو مزور معليش يمينه كان غدا اوال نكارو في تمطوث ذيك نورار الخدمث اسكو تيذتي لو سحقر نيغ في حتى ليه مطوث كان ما تجبد ايمان الناس ولاش مي حد لا يقناس بريد لا تحقراني ثلاث تلاوين يولاني مو كان داتا لان ما تغلط ديك ديال كازن يلهان يسن القيمه فهمنت ودار لي كومبيتونسي تجاني يخدمنا دالين تي سمطوط نغدار كاز مي لان مازال ريموت نتزير تي مو كان داتا مطوط زميره تخدم باسكو
يخدم الشونطاج تيلي مثلا سورتو تيني شبح انا كني خدم لي شونطاج بارتو تبغي تصاليط الا قد ديزيستي فكره الحوايج مي انت كادو يقبلنا راه صافي طول حياتي سوثوليار لا انت لون يولي انت راه في جات انت كي صافي دائما تيلي الا ولا وغوري عارف نطوط سابوتي بيان سور باسكو سابوتي سينا غير تري بو مي من تدي وخرسينا سابوتي ساود لي بروبليم في التالي الخدمه باسكو تيزار انت دي سعرات غاوسه باسكو سعيره تروح مي تمطو تسعه واش يروح باسكو انت تيشرف فاميل الناس ايوا مي لان لي زوبستاكل تجنرتي لونا طاسه دالين لان انت اللي وين يتالين مي لان انت لون يزمرنا راه ديالي باسكو تمطو ديروا فاتحه بون دينا ان شاء الله يعني لا فام تيلي اون ايفوليسيون الا قد زرق بلي دو بارتير ثلاوينار سو ستاتيو سو نيفو الميان خدمت لي غير خدمت اغرانت وفات داتاس لي ديفيكولتي مي ريان نومبيش لا فام انتي لي تري elle est importante en même temps مازال تي امبورطونت justement pour l'occasion du 8 mars استينا صح علي كنتي ثلاوين pour le 8 mars ياكو كذا دي سلن مع ذاكي دي تمورث ما فاران تمورث ثنمير اولا نقارو يمينه نقارو سنتينا غير تيلاوني اللي متدين تفغم ثلاث سيليمات وتسيليم ثلاث دين فغنا دير نويض شحال عيد نون ثنمير ثنون اي ثما اي سما غيمث اذن تفاث نوسيرن هجوج اساس تولاوين غير ثيكل تادي قورن دي 15 اموسان ما يخص حلاق ثنمير ثنون